أنا فارس. وأنا ملكة. مرحبا بكم في بودكاست Let's Talk. اليوم باش نحكيو على الزواج حب أو مصلحة، باش نحكيو على زواج نارين بيوتي. باش نحكيو على فرق العمر في الزواج، شنو راينا فيه، والعروسات اللي basées على مصلحة، تو عروسات المشاهير donnant donnant و ماهوش كلهم basés على المصلحة معناها. ما نعرفش، نحس باش نحكيو principalement على عرس نارين بيوتي اللي قلب الدنيا على تيك توك. ملكة، كان يجيك واحد أكبر منك ب20 و15 سنة، تاخذه ولا إيه؟ وأنا قديش عمري؟ عمرك توا انت 22، 21. ما عملتهمش، عمري 20. عمرك 20 سنة، يجيك واحد توا 40، 30 وحاجة، تاخذه ولا لا؟ لا، الحقيقة. كي يبدا كيما رامي. 40 وعلي برشا، c'est trop. ليه ما ناخذوش؟ لازم قلبي يدق باش ناخذ. كي يبدا كيما رامي. كي قلبي يدق. معناتها ما تحبش question معناتها الفلوس. مش كل شيء راي، معناها تنجم تعيشوا تحت سقف واحد وما تتفاهموش من بعد. اذا انت خديتو طمعا في فلوس، فلوس ماهيش كل شيء، تنجم تاخذوا وتعيشوا تحت سقف واحد ما تتفاهموش. شنو باش تعمل بفلوس؟ باش تمسح بهم دموعك وهيئتك انت كمرأة وين؟ سامحني السماح، نقبلش انا. شنو موقفك من البنات اللي يدو صغار كي ياخذوا واحد juste كبير خاطرو لاباس عليه، عنده برشا فلوس؟ ينجموا يكونوا يحبوا يهربوا من حاجة، نجم تكون حياتهم مش عاجبتهم، donc يراو في رواحهم كيما باش ياخذوا واحد عنده برشا فلوس، donc شي يعملوا glow up حسيلو يوليو واو، يمسحوا دماغهم بالدولار. والله العظيم قد ما فهمت عمري ما نجمت نفهم البنات اللي بيعوا رواحهم لخاطر الفلوس. bon صحيح تنجم. situation اللي يعيشوا فيها راه مش ناس الكل تبيع، وكلمة تبيع ياسر مقززة، entre parenthèses. ما فما حد حد يبيع روحه على خاطر الفلوس، هذيك هي اختارته، c'est un choix، مش تبيع روحها معناها. مصلحة. باهي سامحوني، من بعد صراحة ما مصلحة، هي مزيانة وصغيرة، قد واحد كبير لاباس عليه تاخذه باش يخرجها من الحالة اللي هي فيها. business. باهي هذا البنات نقولوا احنا situation financière نتاعهم خايبة، اما البنات هما لاباس عليهم. يحبوا يوليو لاباس عليهم اكثر، easy. معناتها تاخذ واحد لاباس عليه باش يوفر لها le maximum اللي هي كانت تحلم بيه. bien sûr. شو رايك انت كان طالب في بلاصة نارين بيوتي par exemple؟ انا لاباس عليا من غير ما نكون نارين بيوتي. انت في بلاصة نارين بيوتي، عندك اللي عندنا نارين بيوتي مشهورة ومعروفة يا اما نارين بيوتي تحبوا امان، تحبوا رامي، راهو افهموا بالحق خذيتو عن حب بصح. ياسر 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 يحبها، راهو نتصور هذاك كله fake الحب، ما نتصور. انا مثلا situation يظهروا لي هو بالحق راجل. انا par exemple علاقة اوسي وشيرين حاسها basée على مصلحة. نحس هو basé اكثر على مصلحة. اي نحسه انا اصلا يحب ياخذ لقب بيوتي غير حاشم. لا لا، انا اصلا نحسهم هما من الاول يعني اخواتي اللي انا déjà بويكوتيهم قبل. ما شيء لا. لا لا، خلينا نكمل نحكي. انس واصاله، انا عرفت انس واصاله كنت عارف فيهم قبل، كنت مغروم بهم وكل شيء. بعد كي صارت فاست فلسطين وكل شيء، هما ما هبطوا حتى شيء على فلسطين. خاطر يخدموا على الفلوس هذيكم. حسوا قاعد يخدم في شيرين بالحق. برشا عباد partage l'avis هذا معايا، حس علاقة أسامة وشيرين basée على المصلحة، هي معروفة أكثر منه. ياسر يفتق ال proposal اللي عمله. هو محلى. تحسوا في ال proposal اللي حبها وكل شيء، ما نحسوا ياسر متحكم فيها. ما تحس هكا يستغل فيها معناها أنا. maybe yes، maybe no. النوية ما نعرفوا ايش يعرف كان ربي. لا لا، تحسنا بعدنا على ال sujet تاع الحلقة. شنو هو ال sujet؟ فرق العمر في الزواج. ايش بيه؟ الطفلة يخطبوها 1000 وتبيت عنده. احنا ما نقلبوهاش، بيسامح انتوما بالبنات، معناتها البنات طفلة كي تاخذ راجل كبير يقولك صح عليها، اما كي نعملوا العكس طفل صغير ياخذ مراة كبيرة، انا نحسها حاجة. المجتمع ما يقبلهاش اول حاجة، وامه ما تقبلهاش ثاني حاجة. امه حتى تبدا صغيرة حتى ما تقبلهاش معناها. donc المشكلة هي في الفكرة أصلا من قبل، donc مهروسة في الوعي نتاعنا ولا وعي نتاعنا. donc احنا تربينا عليها من الصغر اللي المرأة عادي كي تاخذ راجل أكبر منها، ميلها كان مرأة وصغيرة وترنكوشة، والراجل هو اللي باش يقيم بالواجبات نتاعو العائلية وكل شيء. اما انت كي تولي ماخو مرأة اكبر منك. تقولك تقطعني فيها ومسكينة، حتى كنت تحبها راهو وتثبت للعباد الكل انت تحبها. الفكرة هذيك مش مقبولة في مجتمعنا. والله هو المجتمع العربي راه. حتى المجتمعات برا، حتى برا ديما يقعدوا برا عادي ال sugar mommy تولي وال sugar لا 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 daddy. والله لا والله لا، ديما فما مشكلة، ديما فما مشكلة حسين. ما أنا راها. انت تقبل تعرس بمرأة كبيرة؟ كان نحبها أي، أما ما متخيلش روحي نحب مرأة كبيرة، معناها فماش حاجة تخليني نحب مرأة معناها قصدي كبيرة، يعني أنا تو عمري 25 سنة نمشي تعجبني واحدة مرة 60 ولا 50 ولا ما نعرفش، ما أصلا مش في الفكرة، مش في مخي معناها. فما برشا عباد في مخهم يقتلوا عادي. كيما مثلا والله ما رأيتهم قدامي، والله في date في قهوة. هي وهي يا ريت تعرفش على الخفايا. انا مثلا العمر 1% 2% ريت انه بالحق عباد يحبوا بعضهم، باقي راه فعلا خاطر ما نعرفش هي لاباس عليها ولا هي يحب يورق، يحب يعمل وراق هذاك mariage blanc على عجله اجوجو. نعرف برشا déjà معناها عباد يسافر هو عمره في الفانات يمشي ياخذ مراة في الستينات باش تعمل وراق، وهي في بالها معناها، وهي تستغلك الحاجات اللي عنده هو. الطفولة نتاعو. الطفولة نتاعو كيف تاخذ تتخلى ال jeunesse، تستغل les efforts اللي عنده كل شيء في حاجات هو كان عنده راقة خير من قد راقة يمشي يرميه. إيه، عادي. ومن بعد ما باش يورق، ومن بعد توي فما تليق. انا الرأي انه العرس حاجة والحب حاجة. العرس مسؤولية ومبني على أسس باهي، والحب ناس ما تحبش تعرس. تعرف أنا شنو الرأي؟ مرة مش كل زوج يحبوا باش ياخذوا بعضهم، والحب مش اهم حاجة في العرس. bon الحب سامحني تاخو عبد ما تحبوش. لا مش تاخو عبد ما تحبوش، الحب من الحاجات المهمة في العرس، اما مش اهم حاجة في العرس. زواج ناجح مش معناه زواج مبني على الحب، اذا رايي انا. لازم يكون فما حب ويكون فما قدر وامان وطمأنينة، ولازم تكون انت بالحق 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 تحس اللي انت ال partenaire نتاعك هذاك تنجم تعمل عليه في المستقبل، que ce soit في اي situation تصير لك. donc لازم يكون بالحق اختيار صائب في حياتك، خاطر تنجم تحب وترى فيه الامان وذاكم الكل، ومن بعد تلقى روحك ما تنجمش تعمل عليه. donc انا راه برشا عباد والطلاق راه يضر الصغار الحقيقة. طلاق bon طلاق ساعات حل، اما لازمك تخمم برشا مرات ما تجيبش صغار منه وما تعرس باش كان تسطر قدر ربي وتطلقت صغارك ما يقعدوش هكا هكا. تتهوروش وتجيبوا صغار من اول عامين. قيت عند prof قراتني pharmaco في ال fac، كانت ما هي كانت زعما هي كانت تنصح في البنات معناها. ليه كانت تنصح في هي معرسة وعايشة حياة سعيدة ما شاء الله عليها. نقولش كانت تنصح في البنات تقول لهم ما تعرسوش، كانت تلعب بعد ذيك شو تقول bipolaire، ما تجيبوش الصغار كتلعب bipolaire. bon حتى لما لازم تكون bipolaire كيما راجل كيما المرأة، ونجم هما يكونوا زوز عباد محليهم، اما كي يتلاوموا مع بعضهم ما يتفاهموش. على خاطر انت راك في العرس باش تولي عايشة مع عبد ترى في 24 ساعة على 24 ساعة في كل حالاته. يعني لازمك تكون قابلته معناه، يعني هو لازم يقبلك وانت لازم تقبله باش تكملوا تنجموا تعيشوا مع بعضكم. مرة عندك مرة عندي، لينيو حلو مر لينيو فلا مر معناه. هي اما انا ساعات نرى العباد اللي يعرسوا منا بعد 9 شهور يمشيو يجيبوا صغار منا. لا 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 سامحني، هذه ما عندهاش عقل وما تعرفش تخمم، وهو الوقت ضايع عليه. سامحني ما عندكمش درجة. ليه ليه والله ليه فما برشا عباد يعرسوا عن حب وينجح جوازهم معني مش الحب ليه معني. فما برشا عباد يحبوا بعضهم، فما في بالك في زيرو عباد تعرس عرس تقليدي معناها وينجح على الاخر العرس. زواج تقليدي هذاك حكاية اخرى. فما برشا عباد يحبوا بعضهم ويموتوا على بعضهم ويعرسوا وزواجهم ما ينجحش، على خاطر مجرد انهم يحبوا بعضهم معناها ما همش يراو في la vie de couple مش كان. وهي تنصح في البنات عباد حتى البنات تنجم تكون bipolaire. معناتها انا من رايي انه العرس اخر حاجة تخموا فيها بعد العرس هي الصغار. عامين عرس بعديك يجيبوا الصغار. وديما نقول مش اي زوج يحبوا بعضهم ويموتوا على بعضهم ومتفاهمين مع بعضهم كي باش يعرسوا باش يقعدوا هكاك. donc العرس مش حب، والحب مش عرس، والحب من الحاجات المهمة في العرس اما مش اهم حاجة في العرس. يعني العرس مبني على حب، تفاهم، احترام، معناتها حوار، تسمعني. عشرة، كل شيء كل شيء كل شيء باش يكونوا علاقة ناجحة. مش أهم حاجة هي الحب، هذا رأيي أنا. العرس علاش ماهوش حب سامحني؟ العرس حب، أما الحب مش أهم حاجة. أي الحب مش أهم حاجة، سامحني. الزواجات التقليدية اللي صارين الكل لحد هي هذيك الآن، قبل مش لحد الآن توا. قاعدين يصيروا، لحد الآن قاعدين يصيروا، قاعدين ينجحوا. مجتمع تبدل. معاك، أما الحب مش أهم حاجة، هذا رأيي. إيه، أما حاجة من الحاجات. الحب مش أهم حاجة، شو والفلوس مش أهم شو حاجة، اسمعني. وزواج المصلحة حاجة تقزز. اسمعني لنروح. تفضل تحكي كل اشرب شوية برد اعصابك. لا. لا. اسمعني، هاني نسيت. بي الحب لازم يكون موجود باش ينجموا يوصلوا يعرسوا. من غير حب ما تنجمش تعرس. je vois انا كان قلبك ما يدقش وما تحسش روحك اللي انت بالحق حاجتك بيه ال partenaire هذيك، donc ما تنجمش لا تخممه لا من بعيد برشا لا من قريب برشا، donc تقعد فما obstacle ما بيناتكم، فهمت؟ donc لازمك تحب وتتحب باش انت تخمم انك تعمل عشرة وتكون دار ومستقبل ويتسكر عليكم باب واحد وتولي عائلات وفجأة. شاشة هي العلاقة بزاف شنو انا قاعد في قهوة اما en même temps فما ما انا في بلاصة احترام. عجبتني الطفلة، عملوها باش تعجبني ال physique نتاعها، باش نحكي معاها باش نلقاها معناتها الشخصية نتاعها وكل شيء باهية، نتفاهموا في حاجات، ما نتفاهموش في حاجات، إيه، نتخالفوا في مش حاجات، الناس كلها ما perfect. نتخافوش في حاجات. بعد تولي فما حب، بعد الحب هذاك باش نوليو نخممو في علاقة أخرى، بعد العلاقة هذيك باش تصيروا باش نعرسوا لازم نلقاو احنا ما نتفاهمش متفاهمين. شو باي اسمع، باي. الكمال لله راه. معاك. نجم نكون انا عندي des علاش توصلوا défauts للطلاق وانت احنا عندك من des الأول؟ défauts، اما شوية مني وشوية منك نحاولوا نصلحوهم. انا ما قلتش معناها. هكا، مش هذه فكرتي، انا فكرتي انه الحب مش هو اهم حاجة في العلاقة. باهي، كان انا نرتب لازم يكون فما احترام وحب وامان وعشرة. العشرة تجي، العشرة ما تكونش من الحاجات. وثقة. العشرة لازم يكون فما ثقة. ثقة، كل العشرة conséquence. لازم تكون عندك ولا ثقة في résultat. ال partenaire هذاك باش انت تنجم تبني معاه دار. اهم حاجة رز المزة. والله ليه انا رزة حتى تجاوبك هي. باهي، par exemple كنا نحكيو احنا عرسنا، يعني كنا عرسنا مبني على مصلحة. لا، ماهوش مبني على مصلحة، يحبها الراجل. انا نحسه مبني على مصلحة. والله نعرفش. عليه نقص فلوسه باش يطمع فيها. ولا بلكي هي ليه؟ بلكي الفنز. والله ليه، والله ليه يحب على الاخر والله. وشيرين فما وأسامة. des gestes عملهم لا اذا أوسي وشيرين، أوسي وشيرين. bon تحس أوسي هو وشيرين طامع فيها زواج شوي. مصلحة، خاطر تحس أوسي طبعا في المشاهدات مولا شيرين، برشا عباد جا قالوا معناتها ال fans اللي خليهم bon يكونوا مع ال propos بعضهم. ياسر محلاها. عادي، c'est du com، projet sponsorisé، هيك خدمتهم côté sponsorisé déjà. للدرجة معناها مش مخلص حتى شيء. بالحق. كل شيء sponsorisé. حكم. تحس علاقة أسامة وشيرين مبنية على مصلحة المشاهدات. لا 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 شو يحب. بالك برشا عباد حتى في هوليوود وكل شيء، déjà برشا عباد يحكيو قال لك مثلا relation تاع جاستن بيبر وسيلينا جوميز اما مبنية على مصلحة، وقتها باش يكبروا اساميهم. يا اما ليه تحس مازال يحبها هو، اما غير الوقت ما سامحلوش. راجل بول. هكا ولا كلمة هبلة هو. بول ولا مسكين. يكون صعب ولا شيء. هيلي جاستن بيبر علاقة 100% مصلحة، هي مهبولة. هي مهبولة بيه. سيلينا مهبولة. شو. سيلينا هي تحبه. هي تحب طريق سيلينا جوميز. كانت من ال fans تاعو. قالت لك عمري ما مشيت له. تكذب. كذابة. واضحة. ما فما واحد خرج فضحهم. هي تحب طريق سيلينا جوميز، ما تحبش جاستن شو بيبر. امي يعنونيش هذي ما راهم ما نحبهمش. par exemple العرس الهندي هذاك اللي صار والخضم والفلوس اي ما والميرات وكل. نطلقوا خاطر يشخر ولا شنو. زواج مبني على مصلحة. إيه هذاك حتى هما الفلوس خرجوا بصراحة. راهي اما لا لا والله لي شيرين ونارين ولا شكون. شاشة. هي سنة. بيوتي أنت family راهي ما أنت عندها علاش تمشي مصلحة. تاخذ واحد اكبر منك ب 40 30 سنة خاطر ولا رامي انت شك رامي تو تاخذه ولا؟ آه لا. عليه. خاطر ما نحبوش. باهي، عندك سؤال ليه؟ وانت تاخو نارين؟ بسوني خناري. ناخذو انا ما ناخذوش. لا عاد انا نحب شيرين الحق، تعجبني دايما. انا ما نجمش نعرس مادام ما نحبش، يعني انت كي نحب تنعرس. انا معاك، لازم نحب، اما الحب مش اهم. نحب نتحب، نحب ونتحب في نفس الوقت، مش يكون حب من طرف تعرف ساعات واحد. يقول لك خذ عبد يحبك مش انت تحبه، ولا هو يحبك اكثر. نعرفش العباد باش تقولوا هكا. نحس المرأة تحب أكثر من الراجل. لا والله، لا، الراجل يحب من المرأة، juste الراجل فما رجال ما يعرفش they are not يعبر. good in showing emotions. حتى نسي. maybe هي طبيعة مش مربوطة بالجنس، معناها بالسكس تاع الإنسان، الطبيعة بيه. اما ال situation يظهروا العبد هذاك يحبك ولا لا. صح. donc انا نصيحتي انه زواج المصلحة ولا فرق العمر وكل شيء ماهوش عائق. هذه conclusion تاعي، ماهيش عائق مادام فما بالحق، فما حاجة بالحق. اما راك قد ما باش تفيكي على قد ما باش يبان، يعني انت مخو وحده كبيرة على راك خاطر باش تفيكي فلوسها ماكش تعيش وعلى خاطر مرتاح. وراقها باش تفد وباش تبان، ولا العكس، مراة بعد خاطر كبير ولبس عليه باش تفد ونجم يعيفها في حياة هي بالاخر، واحد لبس عليه باش تخرج تدخل تعمل اللي عمرها لا عملته، يعني باعت صغرها وزينها على خاطر الفلوس، بعد يحصرها في الدار، يعيفها في حياتها، يعيفها في حياتها. نعرف برشا عباد هكاك يعيفها في حياتها، خاطر هو باش يراها صغيرة ومزيانة الكل، هو عمره في الستينات سنة، عمرها في العشرينات، باش يعيفها في حياتها. انا je vois ما تسرعوش انكم تاخدوا قرار انكم تعرسوا. انا لازمك تتمعن على الاخر في ال partenaire اللي معاك وتفهم les côtés نتاعو الكل، خاطر مش كيما هو فرحان كيما هو متغشش قلت لك كيما أنا. هو donc ما الحب زهيت أهم في حاجة. مش معناها النوار. أنا نحبك وتحبني نقوم نعرسوا، ليه ليه برشا حاجات. والعشرة تظهر فما الباهي العائلات اللي باش تكون والخايب. في الوسط، هذيك حاجة أخرى complètement، هذيك دراما أخرى من نوع رفيع. علينا شكون les familles راهم بيه. لازم يكون ال famille مش بيه. يسامحني، كل واحد بقدره، معناها علاش تطيح شيء القدر؟ القدر أهم حاجة. donc حتى كان عرستو تكم ربي ما تجيبوش الصغار من أول عامين، خاص مسكن صغار يخلصوا فاتورة ما عملوهاش، وبلا يسميو صغاركم أسامي تنجم مزيانة. تكون انت تخلص الفاتورة وقت اللي تقبل تقعد. ورد بالك تقعد على صحتك النفسية. انت كان وصلت في situation c'est bon فديتك، مش على خاطر هني على روحك عايش ولدي، هني على روحك يسامحني عايش راي بنتي. Notion تاع bye. الطلاق في تونس وفي عقلية أصلا bye bye. العربية حاجة ماهيش ميسالش. مقتنعة bye بها. bye. حتى l'Europe راه عندهم المسيحيين مثلا راهم يطلقوش في بالك. عندك أنت كي امرأة تونسية تقول المرأة أنا طلقت ولا باش نطلق، دراما. عبارة عملت كارثة طبيعية راه. في حاجة عادية غلط. حلال عند كي الله. الراجل يدخل صحيح يقول لي أبغى أنا باش حلال عند نطلق، الله. أما حلال. نشربوا بعضنا. لا. ها التعالي والمجتمع الذكوري اللي ناكله أنا. احكي. أما أنت كي تدخل راجل تقولي أنا باش نطلق كان. والكل، من العباد عادي تقبلها، أما المرأة كي تقول أنا نحب نطلق ما تقبلهاش. واي علاش؟ شنو الفرق ما بيناتي أنا وياك؟ سامح، أنت تخدم وأنا نخدم، أنت قريت ممكن هذه وأنا قريت. عائلتك هكا تخمم. تدفع عليا. اسمعني خويا راك. عزيلو. donc انا جراء انه العرس حاجة ما عادش ناجحة. ما عادش فما بيت تعرس. déjà ما هما ما يعرسوا اللي باش يعرس انت باش ما يستدعاني. مشيتش العرس. باش يعرس يستدعاني بجاه ربي، اللي باش يعرس يستدعاني. انا راه génération توا الموجودة بتاع العشرينات الثلاثينات هاربه من العرس. وحتى génération لا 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 اللي من بعد العشرينات هكا هذوكم كلبين على العرس. 2006. هذاك هو اللي كلبين على العرس. 2008 2006 يحبوا يعرسوا déjà كلهم. كلهم in متفقين relationship و date و بيت ال dating وكل ذاك حكاية تافهة كلهم my boy ومدري شنيا. كاميرا 22 22. اما والله يحسوك انت متخلف ساعات. العباد ما عرفت هذوكم تاع تزويت الاغلاب كيفاش زمان بداو دارهم يعرسوا. يخليهم هكا، كانت انت عمرك 16 سنة. ناس تكون هي عرس. هاربة من situation تاع دارهم. نفس ال situation معناتها صح. مش ديما التعاسة موجودة، عليه انت التعاسة والهم يا اخي سامحني. صح. تفاعلوا خيرا تجدوه تجدوه. راه. به. بحر مر ليني فالعمر. هذا ال conclusion عرسنا ريبيوت ورامي. زواج حب. شيرين وأسامة. ما بيناتهم. بايك أمك. اسألهم. انت تو أنا تا تحب تعرس عن حب ولا على المصلحة؟ الحقيقة يزي متفديك والله لا المصلحة. حب لا مصلحة، نحب نعرس عن اقتناع. عليه contrat. Contrat العرس. Contrat. أي نحب نعرس عن اقتناع، مش مثلا نحب عبد زميل عرس بيه، مش مثلا عندي مصلحة عبد زميل عرس بيه. اقتناع لازم كل شيء، لازم كلهم يكونوا موجودين، الحب، العشرة، الاحترام، وكل شيء يكون تتقي فيها موجود. ربي لا ربي. وهي انا اتقي فيها الله وهي تتقي فيها الله. Le jour اللي ما عادش نتفاهموا ما نجيبوش صغار، le jour اللي ما عادش نتفاهموا bye bye بكل احترام. وبرشا عباد يترقوا يقعدوا هذا best باش يصير friends. عمره 40 سنة باش ياخذ باير. برشا عباد يترقوا يقعدوا best friends، نعرف هكا. بس. اسمع، فماش الاخت best friends هذيا نتاعكم. جويل best friend مع ال ex نتاعها وتجيب لي الرجل. فماش des besties، هذيا الاخت bestie و تلقينو best friend ليه، تلقينو صحاب ليه. ليه؟ على خاطر الصغار. من بعيد لبعيد، اكثر انه يجي يهز اولاد. لك علاش ما لازمش صغار يجيو باش ما يقعدوش فاتوره بعد صغار يجيو. خاطر انت الشغل انت باش تدق الباب باش تفكر خايب اللي عملته كل شيء. بعديك جبنا صغار وكل شيء طلقنا. سامحني، فما طليق من طليق، طليق باحترام، فما طليق تطيح القدر، فما طليق اللي بالحق اضطرابات نفسية وكي ضغط وكل شيء. انا راه صغار مسكن تولي انت ماش تحب تشوف ال partenaire اللي كنت معاه ارتاح لك، فهمت؟ ارتاح للصغار مش معناها لازمنا نبقاو عندنا صغار ونحن نحب كنا 10 سنين عايشين لاباس علينا، بعد 10 سنين قالنا احنا نطلقوا عندنا صغار، مش على خاطر عندنا صغار. سألوهم هما قبل je vois انه لازمنا نبقى خاطر صغارهم ساعات مسكن يبداو يخلصوا في فاتورة يعيشوا كسيح وعياط نفسيا اللي يقعدوا فيها، donc تفارقوا خير ولا عندهم زوز بيوت. يا ربي عنده جوز ديار يوليو كل week-end زوز مصروفين. Donc as conclusion، الجيل والزمان ما فيهمش جميع. ونسي نعرف شنو ينسي كده، نسي 16. حتى انتم القوة ربي. Anyways، حبوا بعضكم، حبوا بعضكم، الدنيا فيها موت والله. اما احترموا بعضكم، قدروا بعضكم، اعرفوا بعضكم، تعرفوا على بعضكم منيح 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 قبل العرس، مش معناتها تسكنوا مع بعضكم. والله الموسيقى خاطر انا نحب الحب، نحب الحب، الموسيقى رايحة بدكم تعملوها. بعد كي c'est bon تفهموا رواحكم عرسوا، بعد تعرسوا شدوا افهموا رواحكم، كي لقيتوا رواحكم ça va وكل شيء جيبوا الصغار، كي لقيتوا رواحكم كمش تتفهموا ما تجيبوش الصغار، مش 9 شهور ونهار جيب الصغار. انا نتمنى من اي واحد يتفرج ان شاء الله يكون عنده حب يحبوا رزا المزة بعضكم، وال plus important تحترموا بعضكم، تقبلوا بعضكم، وتبنيوا ارائكم مع بعضكم، وتبنيوا حياتكم مع بعضكم لبعضكم ولاولادكم في ال futur. كان قد معناها ربي كتب لكم تجيبوهم حديثيو. ربي لا والله لي شكون هذيك المال والبنون زينة حياة الدنيا. صحيح انا contre اني نجيب الصغار. عليه خاطرني خاف من الولاد. ما فيها بيس. هذه كانت حلقتنا لليوم، الحب والعرس الكل. انا فارس. وانا ملكة. انا ملكة. وانتي فارس. تنسوا تحطوا like، subscribe، حطوا j'aime. بعضكم. Bye Bye. تحبني انتي ولا ما تحبنيش؟ كي اختي. يعني bien sûr اختك، فين شنو؟ اسمع اسمع، اش تحبني انا اكثر ولا مرتك؟ فارس. اش تحبني انا اكثر ولا مرتك؟ حبك اكثر ولا مرتي؟ طيب عارف نجاوبك. اصرف ما تبدل برد حسابك. صدمة كبيرة. Bye Bye bye.